السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزبناء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. معكم خوكم سمير من les magasins حمزة تيك. اليوم ان شاء الله تعالى عندنا واحد الحاسوب للعشاق ديال les gamers. donc رجعنا للناس ديال ال gaming اللي كيسولونا chaque fois على الجديد. donc اليوم ان شاء الله تعالى اخوان عندنا لكم هاد le MSI Pulse GL 66. هاد ال PC الاخوان كتجي فيه la configuration. قرب هنا شوف يشوفوا الناس الله يخليك. donc كما كتشوفوا الاخوان فيه i7 في ال 11 génération ب 16 ديال les CPU، 2 6 جيجا هرتز في la fréquence de base، فيه 16 جيجا في la RAM وفيه 512 جيجا SSD في le stockage. alors بالنسبة l'affichage de base، la carte graphique الاولى l'Intel UHD Graphics Family اللي معروفة خلاص، وفيه la deuxième carte graphique اللي مهمة هي ال RTX 3070 اللي فيها الاخوان 8 جيجا في ال VRAM. راه كنهضروا الاخوان على 8 جيجا في ال VRAM. هذا الحاسوب الاخوان كيجي فيه un écran 15.6 Full HD IPS، فيه 144 هرتز في la résolution ديال l'écran ديالو. un PC professionnel ديال ال gaming، حتى الناس اللي كيخدموا به tout ce qui est design، tout ce qui est architecture، فهو خدام لكم 100%. هذا الحاسوب الاخوان كنا دايرين ليه في الموقع ديالنا 11000 درهم. شحال غنديروا ليه دابا؟ 10000 درهم. الله يجعل شي بركة. 10000 درهم الثمن ديال البيع ديال هذا الحاسوب الاخوان. ليس فقط هذا، عندنا نعطيكم معاه un cartable gamer، هادو معروفين وغنيين على التعريف، c'est des cartables d'une très bonne qualité، هادو تلقاهم دايرين 500، 550 حتى 600 درهم. هذه هديه. كذلك التوصيل مجانا في جميع انحاء المغرب. وهذا الحاسوب الاخوان راه فيه قطعه واحده. ديما كنعاود هذا الكلام، اللي باغي يقضي الغرض يتواصل معنا باش يسولنا على هذا الحاسوب هذا، لان لا عيطتيني من واحد 4 ايام ولا 5 ايام ولا سيمانه غالبا غادي نعتذروا منك. والسلام عليكم ورحمة الله.